بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوف معكم التصحيح ديال كونترول داناليز 2 SMPC S2 2018-2019 اللي تحط في لافاك بن مسيك سيدي عثمان. على بركة الله نبداو التمرين الأول. شنو قالوا لي في التمرين الأول؟ اكسرسيس A. نكتب ليكسرسيس حيت ماشي كلشي عنده ليكزام. L'exercice 1 fait deux questions. Nous la première question. Je vais la première question. Il y a calculer les limites des suites ci-dessous. Attendez deux suites. Attendez la première suite UN de terme général UN égale à 1 sur N, la somme de K égale à 1 jusqu'à N, dire sinus KP sur N. Attendez la deuxième suite VN égale à la somme de K égale à N de K n égale à 1 jusqu'à 2n ديال 1 على k. Alors, باش نصوبوا هذا الاكسرسيس خصني ندير واحد الغابيل ديال دي فورمول خصني نكونوا عارفينهم. هاد لي فورمول هما اللي كيتعلقوا ب سوم دو ريمان. شنو كيقول لي ريمان؟ كيقول لي ان رابيل ان بتي رابيل. كيقول لي يا سيدي si un égale 1 sur n la somme de k égale à 1 jusqu'à n ديال f de k sur n ou bien un égale 1 sur n la somme k égale à 0 jusqu'à n moins 1 f de k sur n, alors la limite du un quand n tend vers plus l'infini égale l'intégrale de 0 à 1 de f de x d de x. Alors, pour calculer la limite de un, il faut transformer les sommes soit sur la forme, soit sur la forme. Alors, غنعاود نذكر بعض لي فورميل اللي غادي نحتاج. غنحتاج هنايا لانتيغرال ديال سينوس AX دي دو إكس إيغال وغنحتاج لا فورمول ديال لانتيغراسيون بار بارتي. دونك U fois V prime égale U fois V moins l'intégrale ديال U prime fois V. هادو هما لي فورمول اللي غادي نحتاج في هاد الاكسرسيس. L'intégrale de sinus AX d de x, la primitive de sinus égale à moins 1 sur A cosinus AX, bien sûr plus constante. ولا كانوا عندنا لي بورن ما غنحتاجوش la constante. Donc la primitive de sinus AX égale à moins 1 sur A. بزاف ديال les étudiants حافظين sinus X. حافظين le sinus X هي moins cosinus X, mais هنا en général, sinus AX d de x égale à moins A sur AX, moins A sur A, cosinus AX plus constante avec la constante appartient à R. Donc, les outils, les formules, les deux cas. On commence par la première suite. شنو عطاني هنا؟ عطاني يا سيدي UN. غنشوفوا دابا هاد UN واش سيكري سو لا فورم ديال سوم دو ريمان. شوفوا عندنا 1 sur n bien sûr هي 1 sur n. La somme segment k égale à 1 vers k égale à n. Donc elle est prête. La fonction واش فيها k sur n. كنلاحظ ان k sur n ديجا كاينه. غنشد k sur n ونغومبلاسيها باش نغومبلاسيها باكس وداك الشيء كامل اللي كاين غادي يبقى غير 1 سور ان مع سيغما غيوليو سو فورم دون انتيغرال وهاد كا سور ان غنغومبلاسيها باغاش
par x و بي غتبقى هي بي. اذا اشنو غتقول لي في ليكسيرسيس؟ غتقول لي on a un égale 1 sur n la somme de k égale à 1 jusqu'à n ديالش sinus kp sur n. نقدر نرجعها p fois k sur n. Alors la somme elle est prête, donc c'est une somme de Riemann. كنلاحظوا ان هاد ليكريتور كتكتب على هذا الشكل 1 sur n كاينه لي بورن موجودين هما نيت 1 n و لا فونكسيون elle est prête. Alors شنو هي لا فونكسيون؟ لا فونكسيون هي sinus pi x. Je remplace k sur n, je remplace k sur n par x. وشي كامل لا فونكسيون كتبقى هي ما غيتبدل فيها والو. سولمون كنغومبلاسيو k sur n par x. Donc on a غتقول لي alors la limite n tend vers plus l'infini ديال un égale l'intégrale de 0 à 1. دابا هنا شنو قلنا؟ كيقول لك اسيدي لا فورمول دو لا سوم دو ريمان شنو كيقول لك؟ لا ليميت ديال ان غتولي انتيغرال ديالاش؟ انتيغرال من 0 ل 1 ديالاش اف دو اكس. شنو هي اكس؟ اكس هي كا سور ان. وشنو هي لا فونكسيون؟ هي سينوس بي اكس. سينوس بي فوا اكس دي دو اكس. دون سو كا كنشوفوا راسنا وصلنا لهادي. سينوس ا اكس. Sinus AX avec شكون هي؟ A هي P. Donc la primitive de sinus Px égale à moins 1 sur P cosinus Px. ما يحتاجوش la constante 0 1 et après je remplace x par 1 غتعطيني moins 1 sur P cosinus P. Je remplace x par 1 moins maintenant je remplace x par 0 moins 1 sur P cosinus pi fois 0 ça fait 0. Application numérique. Cosinus pi c'est moins 1. Moins 1 avec moins 1 sur p c'est 1 sur pi. Cosinus 0 c'est 1. 1 fois moins 1 p c'est moins 1 p. Avec ce moins plus 1 sur p égale à 2 sur p. بهذا نكونوا لقينا la limite. Donc la limite ديال un شنو هي la question؟ قال لي calculer la limite de la switch un. Donc d'où finalement la limite n tend vers plus l'infini ديال un égale à 2 sur p. انتهى السؤال. هذا بالنسبة للسؤال الأول la limite ديال un. ندوزو دابا ل Vn. Vn مختلفة شوية على ان. من ناحية مختلفة من بالنسبة لي بورن. حنا السوم دو رايمان كيقول لي سواء تكون باديه من 1 جوسكا ان سواء تكون باديه من 0 جوسكا ان موان 1. ملي كيكونوا لي بورن ماشي هما هادوك كنديروا دوطرو ميثود. ماشي دوطرو ميثود كنديروا شي تويشيات باش نرجعوها. اما نرجعوها 0 ان موان 1 اما نرجعوها 1 ان. كومون نشوفوا دابا لو كا. نمحي هادي نخلي لي رابيل ونمحي هاد الشيء اللي هنايا. نشوفوا دابا انتبهوا معايا مزيان باش تفهموا Vn. Donc dans ce cas غادي ندير deux méthodes. Pour Vn غادي ندير deux méthodes. Vn deuxième là encore un Vn. On a Vn. شنو هي Vn؟ هي la somme هي 1 ما كايناش 1 sur n tout d'abord 1 sur n شوفوا كيفاش غنعالجوها. k sur n حتى هي ما كايناش حيت انا خص تكون عندي k sur n. دونك حنا غنشوفوا غير حاجه وحده اوتوماتيكمون الشيء راه غيتصاوب بوحدو. عطاني لا صوم من k égale n plus 1 jusqu'à 2n ديالاش 1 sur k. نبداو بلا ميثود الاولى. دونك اون دونك في هذه الحاله ممكن نرجع في ان كونست نفرتكوها اون رومبلاس k par le premier terme هو n plus 1 تولي 1 sur n plus 1 plus 1 اش تابع n plus 1 n plus 2 plus اش تابع n plus 2 n plus 3 واشنا هو لو dernier terme هو 2n on remplace k par 2n. مزيان. من بعد غنشدوا هاد ليكريتور ونعاود نستخرج منها شي اكريتور اخرى. شوفوا لي هاد العجب واش ممكن نرجعوا n plus
plus 1 sur n plus 1 sur n plus 3 points plus 1 sur n plus. وغادي نشدو هاد الواحد غنديرو بلون مغاير 1 2 3 2 ماشي هي n بلس n. الوغ بعد ما فرتكتو نعاود نجمعو. شوفوا لي دابا هاد لاصوم واش نقدر نرجعو لاصوم من k égale 1 jusqu'à n ديال ديال 1 sur n plus k. شوفوا مزيان دابا. دونك هاد لاصوم هو هذا ما درت والو غير جي موديفي هاد جي كولوري هاد لي شيفر اللي كاينين هنايا. من بعد اش كيبان ليا هاد لاصوم فيه دي شيفر اللي هما ستابل وفيه دي شيفر اللي هما فاريابل. هنا 1 ne change pas, n ne change pas. Donc شنو هي لا فاريابل هي 1 2 3. non, je peux remplacer 1 2 3 n par la lettre k وتولي عندي une somme جديده. donc أصبح الآن les bornes sont prêtes. هي les bornes هون. alors مزيان بعد ما صوت les bornes نقلبوا دابا على 1 sur n. لا 1 sur n ما كنقلبوش عليها كنقلبوا على k sur n. بحال حنا اون شيرش k sur n. اون فوا غتلقى ليا k sur n اوتوماتيكمون هذه غتخرج بوحدها بلا ما تقلب عليها. قلب لي انت غير على k sur n. فين ما تبان لك k حط تحت منها n. الا كانت عندك هنا k او كاري خاص يكون تحت منها n او كاري k او كوب n او كوب. هنا عندنا واحد الكا اشنو خاصني ندير باش نرجعها هنا n اوتوماتيكمون خصني نغومبلاسي نفاكتوريزي باغ ان. اش غتولي عندي؟ غتولي عندي لا سوم من k ايكال 1 جوسكا ان. جو هنا جو فاكتوريزي باغ ان فاكتور دو 1 بلس k sur n. finalement la somme ديالنا k égale à 1 jusqu'à n. هاد le 1 sur n je peux la transformer ici وهنايا غتبقى ليا 1 sur 1 plus k sur n. maintenant لقيت كلشي 1 sur n كاينه لي بورن كاينين k sur n كاينه. الوغ شنو هي لا فونكسيون؟ قلنا لا فونكسيون ساهله. لا فونكسيون ساهله جو رومبلاسي غير k sur n. نخلي نحتفظ بكلشي لي شيفر كلشي نحتفظ بهم. كنغومبلاسي غير k sur n par x وغنلقى لا فونكسيون. الوغ شنو هي لا فونكسيون؟ هي 1 sur 1 plus x. on a donc بعد ما لقيت لا فورم اللي انا كنقلب عليها اللي كتشبه لا سوم دو ريمان دابا يمكن ليا ندوز لا ليميت. اشنا هي لا ليميت؟ دونك دو غتقول لي لا ليميت ديال n tend vers plus l'infini ديال Vn égale l'intégrale de 0 à 1 اشنو قلنا de f de x avec شنو هي x هي k sur n. donc la fonction correspondante هي 1 sur 1 plus k sur n اللي هي x 1 sur 1 plus x d de x. donc هذه هنا هذه ماشي هي l'intégral par partie حيت ما فيهاش ln. donc هذه هي u prime sur u l'intégrale on rappelle u prime sur u et u prime bien sûr u prime de x sur u de x d de x. la primitive ديالها هي ln la valeur absolue de u de x plus constante. ولا كانت u de x positive donc c'est pas la peine de la valeur absolue. هنا اش كنلاحظ ان هاد لا فونكسيون هذه هي l'intégrale من 0 ل 1 la dérivée de 1 plus x هي 1 donc il y a 1 plus x prime sur 1 plus x d de x égale ln la valeur absolue ديال 1 plus x. وهنا واخا ننسى la valeur absolue ماشي مشكل لان sur l'intervalle 0 1 1 plus x elle est strictement positive. donc je remplace par 1 donc il y a ln 1 plus 1 ça fait 2 moins je remplace par 0 تعطيني ln de 1 ln de 1 c'est 0 alors le résultat final est ln 2. par suite la limite n tend vers plus l'infini ديال Vn est égale à ln ديال 2. هذه هي لا ميثود الاولى. دونك شنو درنا؟ هذا طريقه باش كنعالجوا لي بورن. كاينه اوتر ميثود انا غادي نديرها دابا ميثود 2 وهي
à l'aide d'un changement de variable. غنخدمها بتغيير المتغير. Commence. نشوف. Méthode 2. Méthode 2. اشنا هي لا ميثود 2؟ شوف معايا هنايا. حنا عارفين ان الصوم دو ريمان هنا اش خص يبقى عندي؟ يبقى عندي هنا واحد قال لي خص يكون ك ايكالا 1. دونك هاد الان ما خاصهاش تبقى هنا، ساهله نحولها هنا وندير ان شونجمون دو فاريابل. اش تقول لي؟ تقول لي اون بوز ك بريم ايكالا ك موان ان. اون بوز ك بريم ايكالا ك موان ان. دو اش تولي عندك ك؟ تولي عندك ك ايكالا اش؟ ك بريم بلس ان. دونك هاد الكا اللي هنا غادي نغومبلاسيها باش؟ نغومبلاسيها ب ك بريم بلس ان. نشوفو دابا لي بورن. بور لي بورن si k égale à 1 n plus 1. si k égale à n plus 1 alors اش تولي عندي ك بريم؟ إلا كانت عندي ك égale à n plus 1 شنو هي ك بريم؟ ك بريم هي ك موان ان، وهذاك شنو هي ك؟ هي n بلس 1 موان n. غتمشي لي n مع n تولي عندي اش؟ واحد. سي ك égale à 2n. alors إلا كانت عندي ك égale à 2n ان ك هاد ك اللي هنا غنغومبلاسيها ب 2n اش تولي عندي ك بريم؟ غتولي عندي ك بريم égale à اش؟ ك موان ان. وشنو هي ك؟ هي 2n موان اش؟ موان ان اللي هي n. ها حنا رجعنا لي بورن اللي كنقلبوا عليهم في لا سوم دو ريمان. الوغ بار سويت غتولي عند في ان شنو كانت؟ كانت لا سوم من ك ايكالا ان بلس 1 جوسكا 2n ديال 1 سور ك. اشنو غتولي؟ اش غتولي في بلاصه ك ايكالا ان بلس 1؟ ك ايكالا ان بلس 1 غتولي في بلاصتها ك بريم ايكالا 1. دونك ك بريم ايكالا 1. 2n ك ايكالا 2n غتولي في بلاصتها ك بريم ايكالا اش؟ ايكالا ان. الواحد هو الواحد. هاد الكا اللي كاينه هنا اش تولي بلاصتها؟ هاد الكا اللي كاينه هنا هي هاد الكا اللي كاينه هنا اش تولي بلاصتها؟ غتولي بلاصتها ك بريم بلس ان. دون سو كا احنا رجعنا لي بورن كيما كانوا. الوغ دابا جو شيرش ك بريم سور ان. اش قلنا اش خاص يكون تحت من ك؟ خاص يكون ان. اون فا فاكتوريزي بار ان. غتولي عندي يا سيدي لا سوم ك بريم ايكالا 1 n 1 sur je dois factoriser par n. facteur يبقى بلاصه هذه 1 وهذه تولي ك بريم سور n. هاد لو 1 سور n يخرج على برا غتولي عندي 1 سور n لا سوم ك بريم ايكالا 1 جوسكا n 1 sur 1 plus k prime sur n. Alors c'est une somme de Riemann. كل شيء كاع لي زيليمون كاينين. ال1 سور ان كاينه، لي بورن كاينين، الكا سور ان هنا كانت كانت شعيبيه، كان كبور، كان كابري، ما عندناش مشكل. غير هنا كاينه كا، هنا خاص تكون كا، هنا كاينه بي، هنا تكون بي، هنا كاينه محمد، هنا تكون محمد، ما عندناش مشكل. المهم غير تكون كاع لي زيليمون ديال لا سوم دو ريمان يكونوا حاضرين. الوغ دابا هذا سي اون سوم دو ريمان. دونك ندوزو دابا لا ليميت. d'où, donc par suite, d'où, d'après la somme de Riemann, la limite n tend vers plus l'infini d'une Vn, c'est l'intégrale de 0 à 1 f de x. شنو هي f de x؟ هي هذه on remplace هذا l'élément هذا par x. اش تولي عندي؟ غتولي عندي 1 sur 1 plus x d de x. Donc c'est une primitive qui est déjà prête. Donc هي نعاودها، هي 1 plus x prime sur 1 plus x d de x égale ln entre crochets la valeur absolue 1 plus x de 0 à 1 égale, je remplace ln de 2 moins ln de 1. On sait que ln de 1 c'est 0, donc ln de 2. Par les deux méthodes, on a le même résultat. Donc finalement, la limite
n tend vers plus l'infini ديال Vn égale ln de E. هذا بالنسبة للشطر الأول من التمرين الأول، حيث التمرين الأول فيه دو كيستيون، عطاني دي ليميت ومن بعد عطاني دي بريميتيف، كالكولي لي بريميتيف سويفونت. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي درنا. اللي ما فهمش يعاود اكيد انه غادي يفهم، حيت كاينين بعدا خصك اولا تكون عندك دي فورميل تكون حافظهم وعارفهم. ندوزو دابا الى الشطر الثاني من التمرين الاول.